السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، أتمنى أن تكونوا بخير. إذا جولة خفيفة في مقهى الحافة بمدينة طنجة، من بين أقدم وأشهر المقاهي بمدينة طنجة. اللي جا لطنجة وما جاش لهاد المقهى راه بحال اللي ما عمل والو، يعني لا شيء. هكذا يقولون ناس طنجة، يعني اذا ما جيتيش الحافة فراه ما كتعرف والو. هاد القهوة رائعة جات على الحافة. علاش كيقول الحافة؟ اذا طيحتي صافي مشيتي فيها، انا لله وانا اليه راجعون. ود السي احمد ولا كيفاش كيقولوا. هادي جات على الحافة من هنا البحر، شوف راه كيبان كلشي، والناس هنا تبارك الله بزاف. حشمت نصور، هاي كنصور دغيا بالزربه. ها الناس touristes كدا كيجيو، الناس هنا بزاف كيجيو. كاين واحد فضاء عائلي، واحد المكان عائلي، وكاين فضاءات اخرين اللي بغى يكمل، اللي بغى يعمل اللي بغى. المهم كاين واحد فضاء خاص بهم، وكاين فضاء ديال الناس كدا، الناس بعقلهم. المهم انا بعقلي راه جيت هاد الجهة. انا هنايا من هنا كيبان، شوف الديكورات كيبان واعر. هذاك التاحي ديك الشارع كيقولوا له مرقله، من تما حدا البحر من هنا. شوف المنظر كيفاش كيبان رائع، الدنيا رائعة جدا. شوف الخضوريه، شوف الناس فين باقي هنايا، فيها الطبقات بزاف. شوف هنايا من تحت الناس كيبانوا، واللي هنا داك المرسى قديمة شحال هذه كانت مرسى، دابا بدلوها. من هنا كيبان الديكور رائع جدا. هنايا كتبان، شوف اذا شفتوا اللي هنا كاين الجبوله بين طنجه واسبانيا، كاين غير 15 كيلومتر، كاين غير بحر وصافي. شوف هادو الجبوله ديال اسبانيا كيبانوا اللي هنا، شوف والبحر هادئ، ما كاين لا امواج لا والو، الدنيا صافية، كيبانوا كلشي، الهواء نقي. شوف الدنيا كتبان رائعة من هنا، ولكن على الحافة اذا طيحتي ولا شي حاجة مشيتي فيها. شوف كيفاش كتبان الدنيا صافية جدا. هادشي كان البارح الحد، الجو كان رائعا مشمسا. شفتي كلشي كيبان هنايا، منظر رائع جدا. ها هما الجبوله كيبانو، واخا هما بعادين ملي كنقربهم كاميرا، ها كلشي كيبان صراحة الله. ايوا هذا الشارع لتحت، الناس كيتساراو كيدورو هنايا، المناظر انسان مزيان. هذا واحد الموطع اخر كيقولوا صخرة الحافة، هي حداها نيت، حدا داك المقهى الحافة. عاود كيجيو الناس هنا كيتصوروا كدا. عاود حاول نعمل شي حاجة خفيفة وصافي، ما صراحة تما الناس تما العائلات تما ما نقدرش نصور عباد الله، غير دوزت وصافي. ها صافي دغيا الشنطن. اذا هادشي خفيف وظريف، كنتمنى التوفيق للجميع. كنتمنى تكون ديت واحد فكرة على الحافة. لنا موعد في فيديو قادم ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.